في الفيديو ده هنشوف حاجة غريبة وطير غريب سبحان الله. يعني سبحان الله على خلقه بأمانة، يعني حاجة غريبة جدا. ومحتاج برضو أعرف رأيكم في التعليقات وفي الكومنتات. ده إيه بالظبط؟ يعني اللي يعرف يعرفنا ده إيه بالظبط. وطبعا هيقول لنا نوع المرض بتاعه إيه، أو هو مثلا خلقة رباني أو نقصه مثلا كالسيوم أو نقصه تحديق أو أي حاجة من الحاجات دي كلها. ويلا بينا نشوف الفيديو بتاعنا، الفيديو الشيق، الفيديو الجميل، علشان ما نطولش على حبايبنا ومشتركينا اللي زي العسل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حبايبنا متابعينا مشتركينا في كل مكان، تحياتنا للجميع. وقبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. تحياتنا لكل اخواتنا المشتركين الجدد في القناة بتاعتنا المتواضعة. تحياتنا لكل غاوي محترم بيتابعنا سواء جوه مصر أو بره مصر. وتحياتنا بالأخص لاخواتنا اللي في العراق وفي المملكة العربية السعودية، الامارات، الكويت، مصر الحبيبه طبعا. واخواتنا اللي في العراق برضو، علشان ما حدش يزعل مننا، عشان اخ عزيز علينا طبعا مشترك في القناه بتاعتنا بيقول لي انت ليه ما بتذكرش العراق؟ والله بنذكر العراق، وربنا اللي اعلم، بنحبكم في الله. ويلا بينا نشوف الفيديو بتاعنا. طبعا الطير دوت زي ما اتكلمت في مقدمه الفيديو، يعني سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. نشوف يا جماعه كده مع بعض. ادي الطير بتاعنا ده زغلول، تمام. الحمام قدامه تحديقه وقدامه الحاجه بتاعته، تمام. انا عارف انت مستعجل عاوز تشوف الفيديو، فهنشوف مع بعض وهنشوف الفرد الحمام وهنشوف ايه المشكله اللي بتقابله، وهنقول راينا برضه. عاوزكم تثبتوا رايكم في الكومنتات اسفل الفيديو. ولو عجبك الفيديو طبعا ما تنساش تعمل لنا لايك، ولو اول مره تشوفنا طبعا ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد وحصري بفضل الله. ويلا بينا نشوف. انا زغلول، تمام، من حمام كويس جدا، حمام قوي جدا، قدامه التحديق بتاعه والاكل، وطبعا بنكنس وننظف ونعمل كل حاجه زي ما انتم عارفين. واخواتنا اللي متابعينا في القناه طبعا من بدايه فيديوهاتنا لحد الفيديو اللي احنا بنعمله ده، طبعا بسم الله ما شاء الله. يعني حمامنا المتواضع، وما بنخبيش عليكم اي حاجه، ما بنخبيش عليكم اي حاجه. بس ظهر عندنا حاله غريبه وطير غريب، زغلول، يعني بمعنى أصح. سبحان الله على خلقه ونعمه، والحمد لله على كل حال. فيعني الحالة دي والله من النادر جدا إن هي تحصل عندي في قلب الغية. وفي نفس الوقت علشان مش هقول لك إن هو مثلا نقص كالسيوم أو حاجة، برضه حابب إن أنتوا برضه تسيبوا رأيكم في التعليقات طبعا أسفل الفيديو، لأن رأيكم طبعا يهمنا جدا، ولكل إخواتنا وحبايبنا في كل مكان. طبعا أدا الطير يا جماعة، أدا زغلول، تمام. ده زغلول اهوت. خلينا بس كده مع بعض هنحاول ان احنا نوضح لكم برضو الصوره، تمام. من حمام كويس جدا، من حمام قوي جدا، وللعلم طبعا بنكنس تحت منه وننضف في كل حاجه. شوفوا يا جماعه، شوفوا بس الطير، شوفوا الطير، يعني شوفوا الطير، شوفوا الزغلول عامل ازاي. بسم الله ما شاء الله يعني. والحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال. الفرد الحمام مش هقول لك مثلا ان هو ناقصه كالسيوم او حاجه، على قد خبرتي طبعا الصغيره المتواضعه طبعا. اللي انا شفته ده، الحاله دي مش ناقص كالسيوم. ده رايي الشخصي طبعا. وانا زي ما انا قلت برضو لاخواتنا وحبايبنا، عايزكم طبعا تكتبوا لنا طبعا الكومنتات بتاعتكم ورايكم في التعليقات، تمام. يعني عايزين نعرف ده هو ايه، تمام. اداء الزغلول واكل بسم الله ما شاء الله، تمام، مفيش اي حاجه خالص، تمام. للعلم هننقله في صندوق تاني، تمام. الطاجن بتاعه نضيف، مفيش في اي حاجه، تمام. العش بتاعه نضيف، تمام. الفرد مش تعبان ولا حاجه، الفرد ما هواش تعبان. علشان بعض الناس اللي يخش في التعليقات يقول لك لا الفرد ده داخل له مرض، لا الفرد ده داخل له روشه، الفرد ده داخل له، هنسمع كتير، تمام. وبنحترم الاراء، بنحترم اراء اخواتنا طبعا متابعين الغيه بتاعتنا الجميله، وقناتنا الحمام الزاجل علم وفن نمبر 1. وكل مشترك طبعا في القناه طبعا على دماغنا، سواء مشترك او غير مشترك، تمام. فده مش مرض، ده رأيي الشخصي ومن خبرتي في قلب الغية، ده مش مرض، تمام. ولو قابلتك الحالة ديت اكتب لي برضو في التعليقات، نستفيد ونفيد بعض طبعا. الحالة ديت مثلا وضعها ايه او سببها ايه والكلام ده كله، تمام. للعلم ده فرد زاجل يا جماعة، ده فرد زاجل. بس هو طبعا بالحالة دي كده خلاص كده اتحكم عليه طبعا، انتوا عارفين اتحكم عليه حكم جميل جدا،
وهتبقى طبعا الحل اولى بيه زي ما بنقول. وتحياتنا لاخواتنا طبعا، ما تنسوش اللايك، ما تنسوش اللايك بتاعكم الجميل. طبعا ده احنا برضو تمام. ادي الفرد اهو، ده زغلول بسم الله ما شاء الله. الزغلول واكل اهو يا جماعه، الزغلول واكل تمام. برضو نحب ان احنا نوضح برضو للناس، يعني نحاول ان احنا برضو نوضح للناس برضو اكتر واكتر برضو علشان اخواتنا متابعينا طبعا. ادي الزغلول اهو يا جماعه، شايفين رجليه عامله ازاي؟ شوفوا يا جماعه، شوفوا الفرد الحمام. انا عايزكم بس تشوفوا كده اهو. ادي الفرد الحمام، ده الفرد الحمام اللي موجود معانا دلوقتي. حاجه يعني سبحان الله، سبحان الخالق يعني. على نعمه والحمد لله على كل حال. ده على فكره يا جماعه والله من حمام قوي جدا ومن حمام كويس جدا. بس طبعا ادى زغلول اهوت تمام. وبفضل الله مش هقول لك مثلا ان هو صحته تعبانه او حاجه والكلام ده كله، لا. بس طبعا ده مش هيعرف ولا يطير ولا يمشي ياكل ولا الكلام ده كله. فطبعا طول ما الذكر والنتايه بيزققوه هياكل وهتبقى صحته حلوه وهيبقى تمام التمام، مفيش اي مشكله فيه تمام. بس علشان تسيبه لما هم هيخلصوا زق مثلا او هيعملوا عش تاني، مثلا عشان يبيضهم او يحصهم طبعا، زي طبعا ما اخواتنا عارفين. فطبعا دول مش ده مش كده مش هياكل، كده مش هياكل، هيتظلم فين؟ هيتظلم مع الحمام، هيتظلم مع الحمام. بمعنى ان ده عند ما هم هيتفطم خلاص كده مش هيعرف يجري ولا على كلفة ولا على سقاية مية ولا الكلام ده كله. لازم انت بقى تعتمد عليه، بيعتمد عليك طبعا وعلى الله ان انت تاكله والكلام ده كله. فطبعا الحاله اللي زي دي طبعا انت بتتخلص منها بمعنى اصح. يعني انت مش بتتخلص منها ان انت بترميها، لا، بتذبحها وتاكلها. وزي ما احنا بنقول طبعا الحل اولى بيها طبعا والشرب اولى بيها. فطبعا احنا حبينا بس ان احنا نوريكم الحاجات اللي بتطلع عندنا في قلب الغية والحالات اللي بتظهر عندنا في قلب الغية. وما بنخبيش عن اخواتنا وحبايبنا مشتركين القناة طبعا، ما بنخبيش عنهم اي حاجة معانا في قلب القناة بتاعتنا. اي حاجة بتظهر عندنا، اي حاجة بتحصل عندنا سواء صغيرة او كبيرة، طبعا في نظر ناس ان هي، في نظر ناس تانية طبعا ان هي حاجات بسيطة طبعا وملهاش قيمة، لا. بس بالنسبة للغاوي اللي هو فاهم في الحمام، والغاوي اللي هو طبعا عاشق الغية بمعنى أصح، عارف الكلام ده كويس أوي وفاهمه وعارف كل كلمة بتتقال فيه طبعا بفلوس وذهب وأحسن من، يعني كل كلمة أنت بتقولها أحسن من الفلوس. كل كلمة للغاوي بيستفيد منها أو بيشاركنا وبنشارك بعض في الآراء طبعا بتفيدنا كلنا. فطبعا أنا برضو للمرة التانية والتالتة والرابعة حابب برضو إن أنا أعرف رأيكم في كومنتات اسفل الفيديو. وزي ما انتم شايفين ادي الفرد اهوت، مش هقول لك مثلا ادي اهو تمام. ادي الفرد سبحان الله. شايفين يا جماعه رجليه؟ شايفين رجليه بعيد عن بعضها، صابع حلو مفيش فيها اي حاجه اهوت تمام. مفيش مثلا مش هقول لك ناقصه كالسيوم ولا حاجه تمام. ده والعلم لله، يعني هي دي خلقه رباني كده، يعني هو سبحان الله اهو. يعني مفيش في اي مشكله خالص. يعني انا من وجهه نظري، يعني من وجهة نظري مانيش شايف فيه أي مشكلة خالص مثلا إن هو ناقصه كالسيوم أو حاجة. ده طبعا خلقة ربنا تمام. أدا طير يعني سبحان الله. هنحطه برضو تمام برضو على الأرض علشان نوريه برضو لإخواتنا وحبايبنا أهو يا جماعة شايفين تمام. رجليه أساسا يعني شايفين يا جماعة لو ناقص كالسيوم هتلاقيه بيزحف، هتلاقي الفرد الحمام بيزحف. إنما أساسا رجليه، أدا رجل فرد الحمام شايفين رجل فرد الحمام أساسا بعيدة عن جسم فرد الحمام اهوت من تحت، اللي هي الحته ديت تمام اهو. يعني ده لو ناقص كالسيوم هيزحف، انما هو كده ده من صغره زي ما انت شايف كده وزي ما انتم شايفين كده بمعنى اصح اهو. يعني انا حابب برضو ان انا اهوت، يا ريت بس تكون الصوره واضحه، مش ناقص كالسيوم ولا حاجه. ده رايي طبعا الشخصي طبعا وبحترم ارائكم. واكتبوا لنا برضو في الكومنتات، ممكن يكون مثلا حد عنده خلفيه مثلا او ده ايه او الطير ده ظروفه ايه مثلا او الكلام ده كله. يعني حابين ان احنا برضو نتواصل مع بعض. واكتبوا لنا رايكم في الكومنتات وما بنخبيش عليكم. الفرد اللي زي ده كده يا جماعه احنا زي ما احنا قلنا هيتظلم مع الحمام، ودي حاله نادره في الطيور وفي الزغاليل اللي طلعت عندنا. طبعا الكساح بتاع الحمام وكساح الزغاليل والكلام ده كله عملنا فيديو عنه قبل كده طبعا
موجود في القناه بتاعتنا، وعارفين علاجه ايه وكل حاجه عن الكلام ده كله، تحديق والشمس والكلام ده كله. انما ده سبحان الله اهوت، وريشه مثلا بسم الله ما شاء الله يعني مستف في كل حاجه وزغلول اهوت، بس طبعا لسه هنا لسه مدبس اهوت يعني. سبحان الله، سبحان الله. كده الفيديو بتاعنا يكون خلص طبعا علشان ما نطولش على حبايبنا ومشتركينا طبعا. حبيت برضو ان انا اوضح لكم. اه شايفين يا جماعه؟ يا ريت بس تكون الصوره واضحه، يا ريت بس تكون الصوره واضحه. ده زي ما انتم شايفين كده. سبحان الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.